اليوم نتكلم عن الهيوة البصراوية. وكتب الكاتب حامد البازي يقول: الهيوة هي رقصة بصرية ذات طابع خاص. طبعا اللفظة هيوة أفريقية الأصل، متكونة من مقطعين هي ومعناها الرقص. وأصل هذه الرقصة أفريقية مثل ما قلنا، ولو أنه البعض بدأ يبعدها بفلسفته الخاصة عن الأصل. لا. بما أنه هي أفريقية جابها للبصرة. أهل هذه الرقصة جابوهم أيام زمان من أفريقيا بسوق النخاسة، وأكثر اللي كانوا وما زالوا يتواجدون بالبصرة هم من مدينة منباسا في كينيا. ومنباسا هي ثاني مدينة بعد العاصمة نيروبي في كينيا، واحتلها البرتغاليون بعد تغلبهم على العرب عام 1600 وبنوا بيها الحصون والقلاع. ولكن هذه الحصون والقلاع ما قدرت توقف قدام العرب اللي رجعوا إلى منباسا عام 1700 وأرغموا البرتغاليين على الهزيمة. بعد هذا الموجز عن منباسا اللي تربط سكانها بسكان البصرة، رجال الهيوة روابط الدم والأصل. هنا راقصي الهيوة من منباسا يقول الكاتب: أنا شاهدت رقصة الرازات المشهورة في جزر القمر، تشبه رقصة الهيوة، بل هي الهيوة تماما ولكن باسم ثاني. وحتى بجلوس مؤديها وحركات رقصهم يقول تظهر العلاقة بين الرقصتين، خاصة أنه العديد من راقصي الهيوة بالبصرة من جزر القمر اللي تقع عند مدخل مضيق موزمبيق. وكانوا القراصنة الفرنسيين يهاجمون سكان الجزر ويقودوهم إلى أسواق النخاسة، وكان مواطن جزر القمر يهرب إلى الجبال ويتحمل الجوع والحصار، مفضلا ذلك على أن يصبح عبد يباع في سوق الرقيق. هاي بالبصرة اكو محلة سموها جسر العبيد. يقول: حدثني المعمر خليف أبو لفتة نقلا عن والده أنه عبيد أسرة الفراسياب أمير البصرة شيدوا جسر هناك، فنسبت إليهم المحلة، وذلك عام 1920. وأن الشاعر عبد علي الحويزي كانت إلى دار بالقرب من هذا الجسر. يقول: شاهدت صور لنساء من جزر القمر يجلسن كفرقة الدقاقات، وتبين أنهم يشبهون فرقة دقاقات البصرة تماما، حتى في استدارة الجلسة والطبل اللي اسمه دنبوق، والطبل الرئيس أو طبل رئيسة الفرقة، ويلطخوه بمادة الحناء. بالإضافة إلى اللي قلناهم الجاي من أفريقيا، يقولون أيضا أن زنوج السودان نقلوا الهيوة عن طريق البحر الأحمر، من كانوا يجون من للبصرة للتجارة، واستقر قسم منهم بهذه المدينة حتى صاروا يشكلون طبقة اجتماعية معروفة بين الأهالي. ويبدأ تشكيل الهيوة بالميدان بعد أن يعلقون بأحدى جهات راية يسموها مثل ما قلنا الشنيار، بعدين يتوزع الجالسون بيها بينما يترك الوسط فارغ لممارسة الرقصة، ويجلس رجال قبال النساء ويشكل الجميع قوس نصف دائرة، ويعد هذا شرطا لازما من شروط تأدية رقصة الهيوة. ومن يبدأ القرع على الطبول وتشتد ضربات على إيقاع الهيوة السريع المعروف بالحدة مالته، يبدأون الجالسين بدخول حلبة الميدان، ويحق لجميع الحاضرين الاشتراك بالهيوة من رجال ونساء وصبيان. تبدأ النسوان بتشكيل دائرة حول العازفين مع ضرورة المحافظة على شكل الدائرة من تبدأ الحركة. أما الرجال يشكلون دائرة أخرى حول النساء، وعادة ما تهتز أرجلهم وأكتافهم مع حركات رؤوسهم البطيئة، فتمتد القدم اليمنى للأمام بخطوة واحدة ويرتكز الجسم عليها، ومع تحريك اليد اليمنى للأمام على مقربة من الصدر، وتكون الإيد اليسرى خلف الظهر موازية للعمود الفقري، بعدين تتبعها القدم اليسرى بنصف خطوة ويكون الجسم مرتكز عليها، وهكذا تتكرر. تعرفوها رقصة الهيوة مو القديمة المعروفة جدا على هذه الحركة الجميلة. والهيوة من الإيقاعات المهمة صارت بالعراق وبالخليج العربي. ودق دق